اش هادشي؟ I love you so much, baby. I love you. What? Now, how's your face so pretty, but you can't even take care of your ugly ass feet? ما شفتهمش. هذا راه تجيب الموس وتكرطهم اصاحبي. هذه كتلقاها زوينة ولكن معفونه، راه تشبه الزونات البنات الخايبين، كتلقاها خايبة ولكن مهليه في راسها، ريحتها زوينة، كلشي فيها زوين. نوض انت جري للزوينه صافي، وجهها كافيه، ما كيحتاجش دير حوايج اخرين. حنا ولينا كندويو ثاني على الدريات. صباح الخير ولا مساء الخير على حسب اذا كتفرج في هذا الفيديو هذا. والحلقة ديال الفوتوشوب، عرفتي راه دابا المشكل، انا وصيتكم على حاجة وحده، قلت لكم فاش تصيفطوا لي تصويرتكم عطوني فكرة، 200 message 300 message، هكا خو اسامة ودير الابداع من عندك، ولا هكا خو اسامة ودير فيها اللي بغيت. راه عندي 1000 تصويره كتسناني، كي غادي نجبد لك 1000 فكرة انت اللي ما كتش تجبد وحده. المهم الحلقة ديال الفوتوشوب غادي تعطل شي شوية، علاش بغينا داكشي يطلع شي شوية هبيل وفي نفس الوقت حلقة زوينة. وراه كنوجد لكم شي لعيبات ربي ما دخلوا للفيسبوك، غنبقى نلوح لكم فيه واحد ال mini vlogs هكا باش نوريكم اش كندير في الجوايع الاخرين، حيت دابا نتوما كتشوفوا غير هاد الجهة، هادشي اللي كتشوف، ما شفتوش واحد ال softbox قداش قدامي هنا، داكشي ولاد ال qualité بحال هكا. راه رديتو ال qualité ديال البارح مع ال qualité ديال اليوم. دابا نتوما هادشي ما سخكمش فيه ياك، كنبغي نرضي الغرور ديالي، فهمتي؟ نبداو الحلقة ديالنا، نبداو. نخليه يقيسني ولا بلاتي، انا عندي 19 عام، تعطلت بنيتي 19 عام، الناس 12 عام كتسالي، مع كتبلغ مع كتسالي، تعطلت بنيتي، جلسي الارض السلقوطه، جلسي الارض. والله الا زعما الا كانت هذه اللي سولات مني ترى. شو سميتك؟ هبه. ملك. الا فقتي ولقيتي راسك دري، شنو هي اول حاجة غادي ديري؟ نجرب ماشي دريه باش نحس الاحساس اللي كيحسوا به الدراري. ترى مشكل اصافي الهبير راك راجلي. يلا فاش كتكوني في شي مقابلات عمل وكيسولوك اش كتعرفي ديري؟ انا عندي بزاف ديال الافكار خطيرين ولكن ما كنلقاش مساعدات. بحالاش؟ مثلا نقدر تعطيني كراج نصنع لك منه restaurant، نصنع لك منه la boîte، فهمتي؟ عندي مع ديك هذيك دوريكاسيون ديكور شنو دوريكاسيون. انا دابا هادي كتحط راسها في شي مواقف اللي هي ما حاملاش راسها في داكشي اللي كدير، وكتبقى تشوف بنادم كيفاش كيدوي وتتبقى دايرة في يديك. ها رحمي راسك، رحمي غير رحمي صحتك، رحمي صح الخدمة والفلوس وكلشي، راه داكشي كله تيمشي. بقات صحتك راه طاحت لك صحتك مع هاد الناس هذا شكون اللي غيرد عليك؟ Por mi madre, Vale, pues pero no vas a empezar a hablar de mi madre, ¿vale? Es que escúchame. No pienso ir a buscarlo. واش مغربي هذاك بصح ولا غير لصقوها بسميتو طنجاوي ولا surprise؟ زعما راه قلبو الدريه تاعك فاس. سير شغلك الحاج ولا حاج، سير شغلك يلا يلا دايز مالك. Hi guys, I'm an artist. وهاد الدري حتى هو artist في الشفرة، شفر ليا الفيديو ديالي وحطو على الاسم ديالو. وفاش هضرت معاه في commentaire تقلق، علاش انا ما نهضر معاه، خصنيش نهضر معاه. وعاود هز فيديو اخر وحطو على اساس انه ديالو. خويا دوك راه باينة رجلي ما تعرفش. رد لها فيديو هايا. سيروا تخدموا. المرة الجاية ديري ال watermark. شنو هي ال watermark؟ هي هادي كتخليها فوق الفيديو ديالك باش كاع واخا شي واحد بغى يخونو ليك كطلع سميتك فشي بلاصة هنا، هذيك هي ال watermark، ديريها هو ولا بغى يخون غير يخون. اش هاد ال cute هذا مالو؟ ما عندكش الشعر تما، ديري هرة ديالك. انا راه نتوما ولاد ماشي كاملين، حاشا واش كاملين، وما كتبغيوش الخير لبنادم. واخر مرة ندير live. السلام عليكم. علاش ما عرفتش بالضبط شنو كان واقع في ذاك ال live، كاين غالبا طلعوا عليه على قبل ال plan اللي قال لهم. دابا المشكلة دابا غير بالعقل، كون حنا ما شفناش ذاك الفيديو الاخر اللي مصور من الجهة الاخرى كون تبعنا او حمد الشروقات كيعرف خونا وراه خلاه كيتسنى منشور، ولكن راه كيقول لك الدنيا صغيرة ديرها زوينة. ها علاش ما تنشوفوش الكاميرا في المراية؟ قول ماشي هي اصلا، قول هذا ماشي مراية هذه. طراب لي على هاد ال plan. الله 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 الله، سيري لايك، فكرتونا فيه دابا. قولي لي بشحال دايرين الحوايج ديالك؟ كل حاجه. آه، كل حاجه. هادي خديتها 100 درهم، هادي 150، هذا خديته من البال ب 10 دراهم. 10 درهم، 100 درهم. وهذا 150. 150، 250. اه. اه، والسروال ب 10 دراهم. 10 دراهم. هي 260. بشحال ال bottes؟ les bottes خديتهم 150. منين؟ من البال. هي شحال؟ 400 درهم تقريبا. بحال هكا. Bonne affaire. اول مرة نلقى شي دريه كتهضر كتقول شنو اللي كاين. اما الاغلبية كتلقى فيهم ديك العياقه ديال لا، هادي شاريها بهادي وهادي شاريها بهادي. انا راه حوايجي كاملين، عمرني في حياتي شريت شي حاجة فايته 200 درهم. كنحس براسي تقول باش تنقول الا شريت مثلا سباديله ب 400 درهم ولا ب 600 درهم، راه نشري بها 600 درهم، نشري بها ستة السباديات ديال 100 درهم هانيه. علاش شحال غنبقى نبدل بهم؟ هتقول لي السباديات ديال 100 درهم راه راشين دغيا كيتقطعوا. اسيدي راه سته، غنقلب انا نص نهار، هذيك الاخرى نص نهار، الاخرى نص نهار، وغادي هكاك مع خوكم كيضل خارج من الدار، ويلا راه غيضربوا عندي واحد 6 سنين. اه يا على الباطل. رزقك تديه معاك دروك، ما دير لها ما تسناكش حتى زعما تقول شي حاجه، دروك هتديه معاك. علاش تقلب بحال هكا وكتحمس خونا؟ اي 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 اي، فاش كتمشي لشي بلاصة ما كتعرف حتى شي واحد وكدير راسك مشغول، ما كيدير والو، راه تيحرك وصافي، طلع عاوتاني دفع هكا هكا ورد. والله الا كاين هادي، وحق الرب الا كاين. ارسو راه بلا ما تقولوا لي حكا راه انت كدير الفلترات زكا باش نقد واحد النقطه، راه لقيتها في les commentaires، كدير الفلترات وعيقتي. ها الفلتر تبلوكا كاع، ها الفلتر، ها الفلتر، ها العادي. راه هاد ال softbox اللي كيزيد نغزات ها هو. ادي الله يخلي لي ال softbox والكاميرا وال lens. ها ال lens باش كنت كنصور في الاولى، هادي اللي كتتبين لكم الحطب. تبارك الله قداش. ఆ నీళ్ళు తాడు ఇటువంటి. هذاك الطورنوفيس خيط خيط. كوردا كيخيط لي بكوردا. ما cool تبغي يخونها ليه؟ يلا طار الزمر صاحبي على الصبح تدن تدن. المهم راه ما بقيتش كنلقى الفيديوهات بزاف، داكشي علاش قلت لك ندير لكم série ديال الفوتوشوب واللعيبات. غادي نشوفوا هذيك ولات كتبان مع هاد ال softbox وال qualité جديده. سلام، والله الا ولات كتبان تيتي زايره. قلت لكم ال softbox كيرد داكشي ناضي. وليتي كتبان تيتيزا، تبارك الله كي ولات كتبان. يلا طلع لي فراسكم انت الفيديو الجاي. ودوزو عندي ال live من دابا شويه، راه غادي يكون في الانستغرام. هلو، تبارك الله تبارك الحيمات. هاي هاي عندك.